السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. عادة يبحث السائح عن مناطق ذات مناظر طبيعية خلابة، من الأبنية والأماكن ذات السحر التاريخي الخاص أو الشواطئ الرائعة، لكن هناك الكثير من المغامرين الذين ينجذبون للأماكن الأكثر خطرا، فتجمع بين الجمال والخوف والمغامرة. ومعنا في هذا الفيديو 10 من الأماكن السياحية الجميلة والمرعبة في نفس الوقت. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. طريق كامينيتو ديل ري. طريق كامينيتو ديل ري أو الطريق الملكي، وهو معبر جبلي طوله 3 كيلومترات. أصبح في عام 2015 طريقا للتجوال في جبال جنوب إسبانيا في مقاطعة ملقا. يقع هذا الطريق بالقرب من مدينة ألورا في جنوب إسبانيا. يعبر هذا الطريق ما بين مرتفعين جبليين على ارتفاع نحو 100 مترا، مارا بأخدودين يصل عمق أحدهما 200 مترا. وكان منذ مدة طويلة مهجورا، وأقيمت عنده حواجز لخطورته، فكان معروفا بأنه أخطر طريق في العالم. وكانت منطقة الأخدود معروفة لمحبي تسلق المرتفعات الجبلية، ويحبون التسلق فيها، وعلى الأخص في فصل الشتاء. ولكن بعد سنوات أصبح هذا الطريق الضيق مكانا جاذبا للسياحة، فتم إعادة افتتاح هذا الطريق رسميا في عام 2015 بعد ترميمه وتأميمه. ولكنه لا يزال يحتاج إلى شجاعة لعبور الجسر المبني عليه، فهو لا يصلح لهؤلاء الذين لا يتحملون الرؤية من المرتفعات. رقم 9. منحدرات مهير. منحدرات مهير هي أسطورة الطبيعة الخلابة في أيرلندا. تقع في رعية ليسكونور على حافة الجنوب الغربي من منطقة البورين قرب قرية دولين في مقاطعة كلير. يبلغ ارتفاع المنحدرات 120 مترا فوق المحيط الأطلسي عند رأس هاج، وتصل ذروتها القصوى إلى 214 مترا. ومنحدرات موهير تجذب ما يقرب من 1,000,000 زائر سنويا لمشاهدة المناظر الخلابة، حيث تعد واحدة من أجمل المناظر الطبيعية في العالم عامة وفي أيرلندا خاصة. وعلى الرغم من أن هناك حواجز للحفاظ على سلامتك عند الاقتراب من حافة المنحدرات، ولكن خلال جولتك على مسارات السير ستشعر بأنك تسير على المياه كما يؤكد السائحون. ورغم هذا فهناك بعض المغامرين يخاطرون ويقفون أو يجلسون على الحافة، لكن هناك في كثير من الأحيان رياح قوية مع عواصف ثلجية قد تؤدي لسقوط البعض. أيضا صخور حواف المنحدرات تنهار في بعض الأحيان دون سابق إنذار بسبب عوامل التعرية. رقم 8. جبل مونت بلانك. ويعرف جبل مونت بلانك بالجبل الأبيض، وهو ثالث أشهر المزارات الطبيعية في العالم، ومن أكثر الأماكن جذبا للسياح في فرنسا. وهو جبل يقع في داخل إيطاليا على الحدود الفرنسية الإيطالية، ويعد أعلى الجبال الواقعة في أوروبا الغربية. يختلف ارتفاعه من عام لعام اعتبارا لكمية الثلوج المتساقطة في ذلك العام. والمقياس الأخير المعروف لارتفاعه هو 4880 مترا. ولعدة قرون كانت هدفا لجميع أنواع المغامرين منذ تسلقها الأول في عام 1786. يمنح زوار جبل مونت بلانك إطلالة بانورامية على 3 دول أوروبية هم فرنسا وسويسرا وإيطاليا، ما يدفعهم لالتقاط العديد من الصور التذكارية. ويمكن الصعود إلى قمة الجبل بالتلفريك الذي يعتبر أعلى تلفريك في العالم، وهو وجهة مثالية لمحبي تسلق الجبال. وعلى الرغم من أن المكان وجهة سياحية شهيرة، إلا أنه يعتبر واحدا من أخطر مناطق هذا الكوكب. ويرجع ذلك إلى حقيقة أنه في الماضي كان هناك عدد لا يحصى من الانهيارات الجليدية، والتي أودت بحياة الكثير من الناس لدرجة أن أطلق عليه لعنة الجبل. رقم 7. حديقة ماديدي في بوليفيا. هي حديقة وطنية ومحمية طبيعية تقع في أعلى حوض نهر الأمازون في بوليفيا. أنشئت عام 1995. تعتبر حديقة ماديدي المزار الأكثر سحرا في بوليفيا، حيث تأخذك في رحلة ساحرة بين الغابات الاستوائية المطيرة حول نهر تويتشي، إلى جانب روعة جبال الإنديز التي تطل عليها. وتعتبر الحديقة الأكثر تنوعا من الناحية البيولوجية على مستوى العالم. وتعتبر الحديقة موطنا للعديد من الحيوانات النادرة، فتضم الحديقة حوالي 1000 نوعا من 9000 نوع من الطيور الموجودة في العالم كله، بجانب أنواع من الثدييات تشمل 10 أنواع من القرود والنمور وآكلات النمل العملاقة والأناكوندا. ويمكنك أن تسير في النهر في زورق مع وجود المئات من التماسيح والسلاحف والدلافين الوردية. وعلى الرغم من أنها تبدو جميلة وآسرة، لكنها واحدة من أخطر الأماكن الطبيعية على الإطلاق في العالم، بسبب وفرة النباتات السامة والحيوانات المفترسة. فالتلامس مع أي من النباتات في الحديقة يسبب طفحا جلديا،
ويمكن أن يصبح الأمر أخطر من ذلك إن لم يتم معالجته سريعا. رقم 6. منخفض الدناكل الأثيوبي، ويسمى أيضا منخفض العفر، يعرف ببوابة الجحيم والجمال في قلب أفريقيا، ويقع في صحراء الدناكل شرق وشمال شرق إثيوبيا قرب حدودها مع إريتريا وجيبوتي، وهو يعتبر جزءا من الأخدود الأفريقي العظيم في شرق إفريقيا، ويعد واحدا من أخطر وأجمل الأماكن في نفس الوقت على مستوى العالم، نظرا لسخونة مناطقه وانخفاضها الشديد، حيث تصل في بعض مناطقها إلى 160 مترا تحت سطح البحر، وتحتوي على سخانات مائية والتي تنفث الغازات السامة، وتصل درجات الحرارة في هذه الصحراء إلى 50 درجة مئوية. ويصنف منخفض الدناكل كمنطقة بركانية بسبب وقوعه بالقرب من جبل عرتل البركاني، حيث تتحرك الانصهارات البركانية الغنية بالمعادن قريبة من سطح الأرض، ما يجعلها تتسبب في تسخين المياه وحملها إلى السطح، حاملة معها بعض المعادن الذائبة وكميات كبيرة من الأملاح والأحماض وخاصة حمض الكبريت، فتشكل المستنقعات باللون الأزرق الذي يميل إلى الخضرة. رقم 5. جبل سينابون. جبل سينابون هو جبل بركاني طبقي من براكين العصر الحديث الأقرب إلى الهولوسين، في هضبة كارو شمال سومطرة في إندونيسيا. يوجد العديد من تدفقات الحمم البركانية القديمة على الأجنحة، وكان من البراكين الخامدة لما يقرب من 400 عاما منذ عام 1600، قبل أن يثور في الأعوام الأخيرة، فلقد ثار مؤخرا في أغسطس 2010 وفي مايو 2016، حيث أطلق حمما على ارتفاع يصل إلى 3 كيلومترات. ورغم هذا كان هناك بعض المغامرين لتسلق هذا الجبل البركاني، ولكن في عام 2019 قامت الحكومة بحظر تسلقه نهائيا، ولذلك يذهب السياح إليه لرؤيته من خلال الجبال المجاورة والمواقع القريبة. رقم 4. طريق الموت في بوليفيا، وهو طريق نورث يونغاس في بوليفيا، وصنف على أنه أخطر الطرق في العالم، وذلك بسبب ارتفاع عدد الحوادث فيه، حيث يمتد هذا الطريق من لاباز أعلى عاصمة في العالم في أعالي جبال الأنديز، ويصل إلى مدينة كوريكو في بوليفيا، أما عرضه فيبلغ 3 مترات فقط. وخطورة الطريق الممتد على مسافة 65 كيلومترا شمال بوليفيا تكمن في كونه واقعا على جرف حاد يرتفع إلى جانب وجود منحنيات حادة فيه، كما أن الطريق غير مرصوف وغير محمي بقضبان واقية. ورغم هذا فالعديد من الناس يرتادونه، وخاصة محبي المغامرات، إذ تنظم شركات المغامرات العديد من الرحلات على هذا الطريق، والذي يتصف المناخ فيه بكونه متقلبا، فقد يكون باردا جدا أو حارا جدا، وقد يكون هذا الطريق الزلق محاطا بالضباب، وهو أمر مخيف جدا بالنسبة لمن يريدون الحصول على رحلة هادئة، مما جعل الأمر أكثر صعوبة أمام السائحين المغامرين. رقم 3. وادي الموت في كامتشاتكا روسيا، ويقع في وادي نهر جسرنيا على الحافة الشرقية لشبه جزيرة كامتشاتكا، يقع عند سفح بركان كيخبينيتش النشط، وهو جزء من محمية كورونوتسكي، ويعد من أكثر الأماكن خطورة، فتجد مئات الحيوانات والطيور الأرضية ملجأهم الأخير في هذا المكان المخيف، فلقد تم اكتشاف العديد من الهياكل العظمية وجثث الحيوانات التي ماتت في ظروف غريبة، من بقايا القوارض والثدييات والدببة والثعالب. غالبا ما يزور بعض السائحين محمية كورونوتسكي لمشاهدة المناطق الطبيعية المذهلة، لكنهم لا ينظمون رحلات إلى وادي الموت، ولا يذهب هناك سوى القليل من المغامرين. وأثبتت بعض الدراسات لوادي الموت أن جميع الحيوانات ماتت بسبب الغازات السامة التي تم إطلاقها في هذا المكان من أحشاء الأرض بالقرب من سفح بركان كيخبينيتش، ونتيجة لذلك يتسرب ثاني أكسيد الكربون وكبريتيد الهيدروجين وحمض الهيدروسيانيك، وهذه الغازات تسبب التسمم والاختناق وشلل الجهاز التنفسي. وفي الربيع بعد ذوبان الثلوج وارتفاع درجة الحرارة تدخل القوارض إلى وادي الموت بحثا عن الطعام، ويصبحون ضحايا لهذا المكان الخبيث، ثم تنجذب الحيوانات المفترسة إلى الوادي المخيف، لكن البعض منها لا يغادر هذا المكان المحزن أبدا، وتكون نهايته الأخيرة. رقم 2. نصف القبة هاف دوم. هاف دوم هو جرف صخري يقع في حديقة يوسيميتي الوطنية في الجزء الشمالي الشرقي من مقاطعة ماريبوسا كاليفورنيا، وتعتبر نصف القبة أشهر معالم يوسيميتي، حيث ترتفع إلى ما يزيد عن 1444 مترا فوق أرض وادي يوسيميتي. ونصف القبة وجهة سياحية تكتظ بالسياح يوميا، وبدأ الاكتظاظ بالفعل يمثل مصدر قلق كبير، حيث أصبحت الإصابات أكثر وضوحا، وهو ارتفاع خطير لغير المستعدين، فعلى الرغم من زيادة الأمان فقد يتأذى كثير من زائرو نصف القبة، إلى أن تقرر أن تقتصر الزيارات لهذه المنطقة على 300 شخص فقط في اليوم، ويسمح فقط ل50 منهم بالذهاب إلى القمة.
ويتم تحديد ذلك عبر نظام القرعة الذي يمنح الإذن للفائزين لتسلق نصف القبة. ويحتاج المتسلقون للوصول إلى أعلى القمة العليا لنصف القبة استخدام الكابلات الفولاذية. وقد تتسبب الأمطار والرياح أن تصبح الصخور زلقة للغاية وخطيرة، وقد لا يصل المغامرون لهدفهم إلا نادرا. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. جزيرة كي ويست في ولاية فلوريدا. جزيرة كي ويست، وكما تعرف باسم مفتاح الغرب، وهي مدينة في مقاطعة مونرو فلوريدا في الولايات المتحدة الأمريكية. تقع كي ويست على الخط الفاصل بين المحيط الأطلسي وخليج المكسيك، وترسو العديد من السفن السياحية بشكل منتظم في كي ويست، حيث أن الوجود اليومي لآلاف السياح من السفن السياحية يؤثر على طابع المدينة، حيث تستقبل مليون سائحا يزورون الجزيرة كل عام، مما يؤدي إلى تشغيل المرافق السياحية بكامل طاقتها. يتمتع مناخ كي ويست بمناخ جاف ورطب، يبلغ هطول الأمطار ذروته بشكل ملحوظ بين أغسطس وأكتوبر. فبالرغم من الجمال الطبيعي، لكن كي ويست معرضة للأعاصير الشديدة، وكان أحدث إعصار على كي ويست هو إعصار إرما في صباح يوم 10 من سبتمبر عام 2017. ويؤكد بعض السكان المحليين أن إعصار ويلما في 24 من أكتوبر عام 2005 كان أسوأ عاصفة في الذاكرة، حيث تسببت العواصف في إغراق الجزيرة في مترين من المياه الداخلية، بما في ذلك تدمير الواجهات السياحية الرئيسية تحت ما يصل إلى متر واحد من الماء. ودمرت العاصفة عشرات الآلاف من السيارات، لدرجة أن إحدى الصحف وصفت كي ويست على أنها مقبرة السيارات. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.